شوف شوف رونالدو كيفاش حطها demi-volée. بابا دزاير برتغال match amical في 2018، يا ما تربح ماجر. دخلنا بالتشكيله الاسطوريه: عبد القادر صالحي، بن موسى، بوخنشوش، رياض محرز، ابراهيمي، سليماني. يبدا الماتش وكريستيانو يماركي الاول، mais ما تحسبش hors-jeu. هنا كريستيانو قاعد يستعرض في المهارات، وهنا الهدف الاول قيداش ضربها صالحي، ما عنده ما يدير، 1-0. طلع ال centre، هنا كريستيانو حب يزيد ال deuxième mais ضربها برا. هنا عرضية وصالحي زلقت له يدو، مزية خرجت سلامات. هنا كريستيانو يضربها بعرضية والهدف ال deuxième، 3-0. هنا برناردو سيلفا ومزية ضربها برا. هنا أول هجمة للجزائر وبراهيمي يضربها، تخبط في المدافع وتخرج. أكد لي على ال assist تاع محرز. هنا قريب زادو لنا الثالث، شوف ال défense يتفرجوا. هنا coup franc، كريستيانو يضربها وصالحي يجبدها، زادها في ال CV هادي، جبت coup franc تاع كريستيانو رونالدو. هنا هجمة من البرتغال الهدف الثالث. هنا بونجاح حاب يقلص الفارق من الله غالب. ماتش كارثة، الحمد لله خرجنا بنتيجة خفيفة.